هلو حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة. طبعا اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد، وهذا الفيديو عبارة عن vlog قصير. اليوم حبيت اخذكم وياي سوق البصرة، وبالاخص الى سوق البالة. طبعا صادف يوم الجمعة، وهذا الفيديو ينزل ان شاء الله بيوم الجمعة، صادف 27 بالشهر. طبعا بيومها يعني الجو كلش حلو والشوارع فارغة، على الرغم يوم جمعة والناس تطلع، بس ما اعرف ليش الشوارع فارغة. طبعا هنا اثناء ما وصلنا للسوق، انا ك YouTuber يعني جديدة استحي اصور، بس شوي شوي جاي اتعود، يعني حتى اخذ لكم لقطات واونسكم وياي. طبعا هنا اثناء ما وصلنا للسوق، طبعا انا من عشاق الجنط، اعشق الجنط، اموت على الجنط يعني. طبعا والاسعار كلش مناسبة، ويعني مال البالة تكرموني الاحذية او الجنط تجي يعني ماركة، يعني وكلش حلو تجي. طبعا الاحذية كلش حلوة واسعارهم هم مناسبة. هذا الولد انا دايما اخذ من عنده، حبيت اصوره لكم حتى يعني لان بضاعته كلش حلوة حتى تاخذون منه، هذا اعلان مجاني. هنا طبعا الجنط كل قطعتين ب5، وتجي جنطة ماركة يعني كلش حلوة وسعرها مناسب، تقدرين كذا قطعة تاخذينها وبسعر مناسب. هنا طبعا القطعة على 7، سليبرات وأحذية وجنط وكل شي يعني. هنا طبعا شفت الألعاب وما طلعت إذا ما أشتري، اللي يقول صغيرة يعني. هنا طبعا أخذت هاي السلحفات، ردت أخذ الدب بس ما عجبني، أخذت هاي السلحفات. الدب هسه الألزمة هذا، بس ما عجبني، أخذت السلحفات وأخذت أرنب.